الصيف بالنسبة لي يعني سندوتشات. مفيش حد فينا بيبقى قادر كل يوم يقف يعمل طبيخ وحاجات تقيلة، بنبقى عايزين حاجة خفيفة كده، ويا سلام لو معمولة في البيت. من الحاجات اللي بحبها قوي وبحب اعملها في البيت الشاورما، متاخدش وقت وبتبقى سهلة قوي، سواء شاورما فراخ او شاورما لحم. احلى قطعيات تنفع عليه شاورما اللحمة بالترتيب كده الفليتو، وبما ان الفليتو بيبقى غالي ومش متوفر كتير، بعديها السمانة وبعديها وش الفرد. بس احلى حاجة اللي بتبقى طرية قوي الفليتو. هنجيبها وهنقطعها او هنخلي الجزار يقطعها لنا شرايح رفيعة. بعد كده هنتبلها بمية بصل، بزبادي، بعصير ليمون وملح وفلفل وشوية جوز الطيب وقرفة. قبل ما نيجي اهم خطوة، قبل ما نيجي نسويها لازم نصفيها تماما او نعصرها من المية اللي فيها عشان تبقى متشوحة. ممكن اول ما ننزلها على النار نشوح معاها بصل خفيف، وجاست ان هي استوت خلاص هننزل عليها بالطماطم وشوية طحينة وخل بسيط، وفي الاخر خالص بعد ما نقفل شوية بقدونس. وعشان تاخد طعم شاورما الشارع ممكن نزود حتة ليا صغيرة خالص في الاول مع التشويح. اكلة سهلة وسريعة وخفيفة وصيفي هتعجبكم.